والحمد لله كثيرا وسبحان الله أكبر. لا إله لسيدنا محمد وسلم تسليما. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. الأضاحي ما فيش منها، لأن في عندك حج ما فيش منه، ما راح أكثر الناس ما راح تسعى الحج، يعني في نقص عندك، في خلل. بس بدك تصبر، رغم لأنه الأمور غصب عنك مش بيدك أنت، لأنه في أنت احتلال عندك واللي بيتحكم فيه. وزادنا الله فضلا كما وطمعا فيما عند الله عز وجل، ولكننا حرمنا من حيث رعى فجعله غثاء النار الكبرى ثم لا يرى. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. هذا أسوأ عيد بمر على أبناء الشعب الفلسطيني من كافة بسبب الحرب الجائرة على أبناء الشعب الفلسطيني. لا أكل، لا طحين، لا مأوى، لا مساجد، لا بيوت، لا فرشات، لا أكل، لا هذه الأمور صعبة جدا جدا جدا. لا إله إلا الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله. سيذكر من يخشى ويتجنب لا يموت فيها ولا يحيا. أن أحوى سنقرئك الشعائر هي مرخوصة، يعني ما فيش فيها شعائر، يعني زي ما انت شايف في ردم ودمار وموت وتشريد، يعني ما البيت راح والولد راح وكل شيء راح، ما ضلش فيها شعائر.